بسم الله الرحمن الرحيم إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها
اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها